بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله. نعم يا رحيم يا رحمن يا رحيم. قال رب اجعل لي آية، قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. الله الله Harika الله. Aferin, نعم. الله. aferin, aferin. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. Maşallah. نعم. صدق الله